اسمع يا الغشيم اسمع. هاي للبنت السمراء. انت يا الشاب اللي ما تعجبك البنت السمراء دير بالك، تحب بنت شقراء وتطلع في الزيعة أسعد. اللي ما بيحب سمراء بيكون ما بيفهم بشيء اسمه حب. السمراء ليست سمراء القلب بل سمراء الشكل، وقلبها أطيب من قلب الأم على ابنها. وقل لي بربك وقل لي بربك هل في شيء بالسمراء لا يعشق؟ الله خلقها وما خلق من بعدها جمال. أرجد الله والجنرال الأسمر يا عمي. ولك اسمع.